التماثيل معروفة، ما يجسد من نحاس أو جبس أو غيرهما أو صلصال أو ما يمكن تجسيده بأي شيء، هذه التماثيل. لكن دل شرعنا المطهر على لسان نبينا صلى الله عليه وسلم على حرمة التماثيل وعلى حرمة التصوير، وهذه أمور ثابتة ثبوتا قطعيا. قال عليه الصلاة والسلام: أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون، وقال يقال لهم أحيوا ما خلقتم. وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي أن الله يقول: من أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي، إلى غير ذلك من الأحاديث. وهنا اختلف العلماء رحمهم الله في هذا التصوير. ساق الحافظ ابن حجر نقلا عن ابن العربي صاحب الأحكام على النحو التالي: أما التماثيل من أي شيء مصنوعة فالإجماع على تحريمها. أما التماثيل سواء كانت من أي شيء مصنوعة فإجماع العلماء على تحريمها. فالصور لمشاهير من ملوك وأمراء ولاعبين وفنانين الموجودة اليوم في العالم هذه حرام بماذا؟ بالإجماع، ولا نعلم أحدا قال بجوازها. هذه واحدة. أما الصور غير التماثيل، الصور غير التماثيل التي تسمى رقما في الثوب، يعني أشبه بالمطبوعة، يعني فرضنا أن هذه الوسادة فيها صورة، هذا يسمى ماذا؟ الرقم الذي في الثوب، الرقم الذي في الثوب. فهذا حكى الحافظ ابن حجر نقلا عن ابن العربي على أن للعلماء فيه 4 أقوال تفصيلها كالتالي: القول بالجواز مطلقا، القول بالجواز مطلقا لحديث إلا رقما في ثوب. القول الأول القول بالجواز مطلقا لحديث إلا رقما في ثوب. القول الثاني المنع مطلقا، يعني بالتحريم. القول بالمنع مطلقا لعموم الأدلة في تحريم التصوير، لعموم الأدلة في تحريم التصوير. القول الثالث أنه ينظر إذا كانت الصورة غير مكتملة مقطوعة الرأس أو متفرقة الأجزاء، مقطوعة الرأس أو متفرقة الأجزاء فيجوز، وإن لم تكن مفرقة فلا يجوز، وإن لم تكن مفرقة فلا يجوز. قال ابن العربي: وهذا هو الأصح من بين ال4 الأقوال عند ابن العربي، طبعا ابن العربي المالكي المعروف، وهذا هو القول الأصح. الرابع أنها إن كانت مما يمتهن، إن كانت مما يمتهن فالقول بجوازها، وإن كانت مما يعلق فالقول بتحريمها. إن كانت مما يمتهن فالقول بجوازها، وإن كانت مما يعلق على أي شيء فالقول بتحريمها. هذه 4 الأقوال داخلة كلها في عموم إلا رقما بثوب. كما أن أهل العلم كما نقل الحافظ ابن حجر استثنوا لعب البنات من التماثيل، استثنوا لعب البنات من التماثيل لحديث عائشة المشهور أنها كان لها فرس له جناحان تلعب به في بيت النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا المقصود جملة ما قاله المفسرون حول هذه الآية. بقي عن ذلك الآن طبعا ظهر التصوير الفوتوغرافي، ولن أتكلم فيه لأن هذا في الفقه ليس في التفسير، وهذا الكرسي سيجلس عليه فقهاء تسألونه، لكن ما قلته كان يتكلم عن ماذا؟ عن التفسير، لأن هذا الكلام قديم. ومن أراد الاستزادة فلينظر إلى تفسير آيات الأحكام لمحمد علي السايس، وقد ذهب محمد علي السايس إلى جواز التصوير الفوتوغرافي، أو ينظر إلى كتاب روائع البيان في تفسير آيات الأحكام للصابوني، وقد ذهب إلى حرمة التصوير الفوتوغرافي. وهذا قول المفسرين. أما الفقهاء لو تسألونهم وكتب الفقهاء معروفة. هذا ما يتعلق بالآية من حيث أحكام التصوير.